اللهم إنا نستعينك ونستهديك ونستغفرك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير كله، نشكرك ولا نكفرك، ونخلع ونترك من يفجرك. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد، نرجو رحمتك ونخشى عذابك، إن عذابك الجد بالكفار ملحق. اللهم لك أسلمنا وبك آمنا وعليك توكلنا وإليك أنبنا وبك خاصمنا وإليك حاكمنا، فاغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا، اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، والموت راحة لنا من كل شر. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع، ومن قلوب لا تخشع، ومن أنفس لا تشبع، ومن دعوة لا يستجاب لها. اللهم إنا نعوذ بك من الهم والحزن، ومن العجز والكسل، ومن الجبن والبخل، ومن غلبة الدين وقهر الرجال. اللهم لا تجعل بيننا وبينك في رزقنا أحدا سواك، واجعلنا أغنى خلقك بك وأفقر عبادك إليك، وهب لنا غنى لا يطغينا وصحة لا تلهينا، وأغننا اللهم عمن أغنيته عنا، واجعل آخر كلامنا من الدنيا شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، أصلح لنا شأننا كله، ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. إلهنا وربنا نسألك رحمة من عندك تغنينا عن رحمة من سواك. اللهم فرج همومنا ونفس كروبنا واقض ديوننا واشف مرضانا واغفر لموتانا. اللهم واحفظ علماءنا وقادتنا ورجال أمننا وجنودنا على ثغورنا، احفظهم بحفظك واكلأهم برعايتك. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم رحماك رحماك باليتامى والمساكين والمحتاجين، اللهم رحماك رحماك بالمستضعفين والمشردين واللاجئين من المسلمين في كل مكان، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم آمنا في أوطاننا، وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا، واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين.
اللهم وفق ولي أمرنا بتوفيقك وأيده بتأييدك وانصر به دينك وهيئ له البطانة الصالحة الناصحة الطيبة المباركة التي تدله على الخير وتعينه عليه برحمتك يا أرحم الراحمين. إلهنا وربنا نرفع إليك أكف الضراع فاجعلنا من أهل الحوض والشفاعة ولا تخزنا يوم تقوم الساعة. صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.